ليه مهم ان انا اتعافى بعد العلاقات؟ لو في علاقة وما نجحتش، ليه مهم ان انا اتعافى منها واخف منها بشكل كويس؟ وايه اللي ممكن يتغير فيا لو انا كبرت او ما اهتمتش او حتى مش عارف اعمل ده ازاي؟ ده اللي هنتكلم عنه في فيديو النهاردة. حضروا حاجة تشربوها وتعالوا نتكلم شوية. عمركم شفتوا ناس قبل كده بتدخل علاقات بتخرج منها أقوى وأنضج وفاهمة نفسها أكتر، فاهمة هي بتحب إيه وبتكره إيه، اتطوروا وبقوا أقوى؟ وناس تانية بتخرج من العلاقات متعقدة وخايفة، حاسة إن هي ما تستاهلش الحب، وحاسة إن مفيش أمان ومفيش علاقات ناجحة، بتخاف جدا وتتوتر لو حبت حد. ايه الفرق بين الاتنين مع ان ده مر بعلاقة ما نجحتش وده برضو مر بعلاقة ما نجحتش؟ ليه كل واحد فيهم بيختار سكة مختلفة؟ اول حاجة انه في شخص فيهم قرر انه يتعافى مظبوط، قرر يمشي البروسس بتاعة التعافي مظبوط. طب ازاي امشي في البروسس دي؟ فيها حاجتين لازم نهتم بيهم. اول حاجة هو القلب والمشاعر، وتاني حاجة هو العقل. طيب خلينا الاول نتكلم عن القلب. اعمل ايه مع قلبي؟ اول حاجة القلب بيبقى مكسور، وفكرة ان انا اكابر او ابين ان انا مش تعبان دي مش حاجة بتساعدني خالص. كمية المشاعر اللي بكون حاسسها في الوقت ده بتبقى رهيبة وقوية ومستنزفة طاقتي، ومخلياني حاسس بفقد وحاسس بحزن شديد، واحيانا ببقى حاسس بغضب، وساعات بيجيلي افكار انه طب كنت صبرت شوية، طب كنت اديت فرصة اكتر، طب ما كنتش اتعصبت في الموقف ده. فمشاعر كتير بتبقى جوانا واحنا محتاجين ان احنا نطلعها. انها تطلع انا اقدر اتكلم مع حد قريب مني، بس افضل شكل ان انا اكتب. لما بكتب بشوف مشاعري، بخرجها بره، بشوف انا فين، انا واقف فين، انا حاسس بايه. واحدة من اكتر الحاجات اللي حصلت لي قبل كده ان انا كنت بمر بتجربة زي دي، وقررت ان انا هكتب كل يوم مشاعري. احساس رهيب لما مر 3 اسابيع او 4 اسابيع من الكتابة عن الكتابة في اول اسبوع. فرق كبير قوي، وبيحسسك قد ايه خروج المشاعر بالشكل المناسب في صورة كتابة هو اكتر حاجة ممكن تفيدك. انك تخرج مشاعرك اول باول، وكل اللي انت حاسس بيه يخرج. بتعرف انت غلطت في ايه، بتعرف انت تهاونت في ايه، بتعرف انت كنت متسامح بزيادة في ايه. اعمل ايه لو لقيت الكتابة في الاول تقيل على قلبي؟ هقولك. اول حد، لو في حد جرب انه يروح جيم، اول اسبوع في الجيم بيبقى حرفيا جسمك مكسر ومش قادر تروح ومش عندك عزم، ولو جيت تنزل السلم او تصلي بتلاقي رجلك مش قادر تتحرك بيها. اي حد راح الجيم عارف الاحساس ده. الحقيقة هي ان جسمك بيكون بيتجهز انه يبقى في صورة اقوى. فالموضوع عامل زي كده بالظبط. فاتس اوكي ان انا اجي اعمل حاجة في صالحي والاقيها تقيلة على قلبي في الاول، لانه ده خروج بره دايرة الراحة بتاعتك وبتطلع كل مشاعرك، ودي مش حاجة هتبقى سهلة. بس وعد انه بعد كده هتشكروني انكم عملتوا وجربتوا حاجة زي دي. المشاعر والتشويش اللي انا ببقى حاسس بيه مش هيروح الا لو خرج بره دماغي. يعني لو انا قررت ان انا اتكلم مع حد، مش دايما الناس بتبقى جاهزة تسمعني. لو انا بتكلم مع حد متخصص فممكن ما اقدرش اوفر الشخص المتخصص ده كل يوم، فحتى الشخص المتخصص نفسه هينصحك انك تكتب مشاعرك. المشاعر اللي بتبقى جوانا بتبقى اعمق بكتير من ان هي تخلص في سيشن او 2 أو 3. بتحس كل يوم الاحساس بيبقى موجود، كل يوم الفكرة بتبقى موجودة. اني اواجه مشاعري واخرجها، ده اللي بيساعدني افهمها وارتاح واخرج اللي جوايا وانمو داخليا واتغير للاحسن وللاقوى. في الفترة الأولى دي مش بكون محتاج خالص إني أختلط أو أشوف الشخص اللي كان في بيني وبينه العلاقة دي، لأني ببقى محتاج أتأهل إن هو مش موجود في حياتي، وأبدأ أتعامل مع مشاعري مظبوط. وهو طول ما موجود في حياتي، أو أنا قلت خلاص إحنا هنبقى صحاب، أو لأ ده معايا في الشغل فأنا مش عايزة أبين له إن أنا اتجرحت، مش صح تماما. لازم أوقف معاملة خالص مع الشخص ده في الفترة الأولى على الأقل، لحد ما أنا أقدر
اخف واتعامل مع مشاعري بشكل مظبوط، واحس ان انا جاهزة اني اتعامل معاه بشكل حيادي، او ارجعه بقى للفريند زون، او ارجعه للزون بتاعت الزمايل، او ايا كان. ده مش بيكون في اول فترة خالص. طيب انا اتعاملت مع عقلي مظبوط وخرجت مشاعري وما انكرتهاش وما كبرتش وبطلت عند، وبقيت اقول انا تعبان، انا ضعيف، اسمي المشاعر واكتبها واخرجها. وانا بقيت عامل قلبي انه بيمر بفترة صعبة، وانا فاهم ده، وبدي نفسي الوقت الكافي اني اخف، واني افهم مشاعري، واني اطلع بالدروس اللي استفدت منها في التجربة دي. عقلي اعمل معاه ايه؟ انا كنت فاكرة زمان ان البروسس بتاعت الحب والتعافي دي بتاعت مشاعري بس. طلع ان عقلك involved في الموضوع، ومهم قوي انك تكون فاهم تتعامل معاه ازاي. ركزوا معايا في الكلام ده. عندك العقل الواعي والعقل اللاواعي. ايه العقل الواعي ده؟ العقل الواعي ده الراجل اللي بيمنطق ويحلل الامور. شغلته ايه العقل اللاواعي ده؟ العقل اللاواعي ده هو الصندوق الاسود بتاعي اللي متخزن فيه كل حاجة قديمة. مشاعر الطفولة، ما خدتش حب كفاية، ما كنتش متشاف من ماما وبابا، ما كانوش بيهتموا بيا، ما اتحضنتش كفاية وانا صغير، محتاج حب، حاسس بالوحدة. بيطلع بقى تصرفات احيانا بكون واعية بيها، واحيان تانية بكون مش واعية بيها. ومن ضمن الحاجات اللي اتخزنت في اللاواعي ان انا مش هلاقي السعادة والبلاجر والحب الا مع الشخص ده، فلو ده مشي معناها ان مفيش سعادة ومفيش حب. طب اعمل ايه مع عقلي؟ اول حاجة، انا ممكن جدا اكون محتاج حد متخصص يساعدني انظف الافكار السلبية والعقد والكلاكيع اللي متخزنة في اللاواعي. طيب عملت ايه بقى مع اللاواعي؟ انا مسكت عقلي اللاواعي وفضلت اقول له كل يوم اسطوانات: انا بحب ده، شفت وقف جنبي في كام موقف، شفت بيحاول يفرحني ازاي. فبيبدأ العقل اللاواعي يكون صورة حلوة جدا عن الشخص ده ويدخلها في السيستم، وخلاص هو بقى مصدقها جدا دلوقتي. فوانس ان انت بدأت الواعي عمال يقوله العلاقة خلصت، انا محتاج امشي من هنا، انا محتاج انسى الشخص ده واكمل حياتي. اللاواعي هو اللي سايق وهو اللي حاطط السيستم، فمش قادر يمشي ومش قادر يتخطى، لان عنده صورة حلوة قوي مرسومة وهو مصدقها. وبيبدأ بقى عقلك يدعمه بذكريات، يفكره بكل الذكريات الحلوة وكل المواقف الحلوة اللي حصلت بينكو، عشان يأكد له ان هو ده الشخص المثالي بالنسبة له. عشان كده احنا بيبقى جوانا شيء بيقول لنا خلاص it's time to move on، وانا لازم امشي واسيب الشخص ده وانسى العلاقة دي تماما من حياتي. بس انت عطلان ومش عارف تعمل كده، لان انت مغذي عقلك اللاواعي بصورة مثالية جدا عن الشخص ده، فهو مش قادر يبروسس فكرة ان هو يموف اون من العلاقة. طب انا حكيت لكم كتير قوي عن اللاواعي بيمر بايه. اعمل بقى مع عقلي ايه؟ عارفين نظرية بص العصفورة اللي ممكن تعملها مع طفل صغير عشان تشتته عن حاجة هو شطان فيها؟ نفس الشيء لازم اعمله لعقلي. it seems ان هي حاجة كليشيه ان انا افضل اقول لكم تلهوا نفسكم بحاجة، بس الحقيقة انه عقلك مش هيبدأ في فايل قد كده جوه دماغك. الفايل ده هو العلاقة اللي اتقفلت ومفيش اي تفكير في حاجة تانية. فببدأ اعمل نظرية بص العصفورة دي لعقلي، ابدأ ادخل ملفات صغيرة جنب الملف الكبير اللي واخد كل حيز تفكيري وطاقتي وسارق مني النوم ومبوظ حياتي. ببدأ أدخله ملفات صغيرة. هقول لكم ازاي. أبدأ أركز إني ألعب رياضة، أغير في ستايل لبسي، أعمل لوك حلو، أهتم بهواياتي اللي أنا راكنها لحد ما طربت، أنفست في الهوايات دي، أبدأ أمارسها وأروح أتعلمها وأطور منها. أبدأ أهتم بشغلي وكاريري، أبدأ أفكر أطور من نفسي ازاي، أتعلم لغة، أسافر بلد جديدة مرحتهاش، أطور علاقتي بصحابي اللي أنا بقالي فترة مش مركز معاهم، أعمل ذكريات جديدة مع صحابي، أو أكتسب صداقات جديدة وأعمل صحاب جداد. هتيجي واحدة تقولي أنا عملت كل اللي انتي بتقولي عليه ده وما حسيتش إن أنا مبسوطة. هقول لها ما تتوقعيش إنك تطلعي من أي حاجة بتجربيها جديد إن مزاجك يبقى 10/10. احنا لسه كنا بنتكلم عن القلب وقلنا ادي نفسك وقت إن قلبك وعقلك يستوعبوا اللي حصل ويخفوا براحتهم. الريزيستنس والمقاومة اللي احنا بنقاومها، الاستعجال والمكابرة ان انا ابقى باين ان انا كويس وقوي في اقرب وقت، دي مش حاجة بتفيدني.
عايزة تبقي ضعيفة أو عايز تبقى ضعيف، اظهر ضعفك ده حتى لو هتظهره لنفسك ولربنا سبحانه وتعالى ولحد متخصص انت بتتكلم معاه. في شرط مهم جدا، وانا بعمل البروسس دي بلعب رياضة، بعمل شيب حلو في الجيم، بغير لوك، ما ينفعش اقول انا بلعب رياضة عشان يتغاظ ويشوفني احلى، او انا هعمل لوك حلو عشان يندم هو سابني وضيع من ايده ايه، او انا هنجح عشان يشوف انا ناجحة ازاي. البروسس دي انت بتقومي بيها او انت بتقوم بيها عشان تقوم نفسك، عشان انت تطلع من التجربة دي وانت احسن واقوى، مش عشان تثبت اي حاجة لاي حد. انت دلوقتي بتبدأ تشابتر جديد في حياتك، والتشابتر الجديد ده ما ينفعش ابدأه وانا عينيا على التشابتر اللي فات. مع الوقت والبروسس دي بتبدأ تاخد بالك انه نهاية علاقة مش معناها نهاية العالم، واني انا عشان قابلت شخص ما قدرنيش ده مش معناه ان كل الناس اللي جايين حياتي مش هيقدروني، وان ربنا سبحانه وتعالى اسمه الواسع، يعني خزائنه لا تنفذ. يعني زي ما قدر يرزقني بشخص كان في حاجات بحبها، يقدر يرزقني بشخص تاني في حاجات اكتر احبها، والعلاقة دي كمان تكمل. الفايلز الصغيرة بعد شوية بتبدأ تزق مكان وتكبر، وتبدأ تقلل الفايل الكبير اللي كان واخد كل تفكيرك وطاقتك ووقتك. بيبدأ عقلك يستوعب انه انا جالي بليجر من اماكن مختلفة، انا حاولت نفسي بناس طيبين، انا بقى عندي صحاب، الطيبين دول اتفرقوا في حياتي، انا بقيت مسموع، انا متشاف، انا حواليا ناس بتحبني، انا بقدر انجح، بقدر احقق سعادة من مصادر مختلفة كتير غير الشخص اللي انا قاعد بعيط عليه ليل ونهار. بتبدأ تنمو داخليا وبتبدأ تحس انه انا جاهز، انا جاهز اني احب واتحب، انا فاهم ان العلاقة اللي فاتت دي كانت درس، وفاهم اني فهمت الدرس، وفاهم انه اتس اوكي ان احنا نغلط، واتس اوكي ان احنا ندخل في علاقات وما تكملش، دي مش نهاية العالم. وفي النهاية احب اقول لكم ان اي حد دلوقتي حاسس ان قلبه اتكسر من علاقة، انت مش لوحدك، كل الناس بتمر بده، المهم انك تبقى فاهم تمر بيه ازاي. الهيلينج بروسس بتقويك وبتخليك تنمو وتكبر من جوه وتخرج منها اقوى لو عملتها صح. بيبقى الجرح عامل زي السكارز او الندبات اللي بتسيب علامة بس ما بتوجعش. احنا مش بننسى الجرح ولا بننسى الناس اللي عرفناهم 100%، بس بنبقى فاكرين الدروس اللي اتعلمناها وفاكرين اتغيرنا ازاي بعدها. ادي قلبك وعقلك وقت كافي ان هم يخفوا، وما تستعجلوش، اطلبوا المساعدة لو عطلتوا، ده بيعجل اكتر انك تخف. افتكروا دايما ان الدنيا واسعة، وان علاقة باظت مش معناها نهاية العالم، وان ربنا سبحانه وتعالى قادر دايما يرزقنا بالاحسن والاريح، وان البروسس دي لازم تمشي فيها بارلل قلبك مع عقلك. لازم تشتغل على قلبك انه تفضي اللي جواه اول باول، تفرز المشاعر دي وتخرجها بالكتابة وبالكلام مع حد متخصص، او حد مش بيحكم ومش بيأنبك، وحد بيعرف يسمع كويس. وتاني حاجة انك تتفاهم مع عقلك وتبدأ تعمل معاه الالهاء او تلهيه عن التفكير في الفايل الكبير اللي معطله، وتبدأ تدخله فايل صغيرة عشان تاخد حيز وتبدأ تاخد سعادة وبليجر من مصادر مختلفة. لو كنتوا كملتوا الفيديو لحد الآخر فشكرا شكرا والله. ولو أول مرة تشوفوني، أنا نانسي مراد، لايف كوتش، ومهتمة جدا جدا بالبحث عن الأنوثة والعلاقات وتنمية الذات. لو عجبكم الفيديو اعملوا سبسكرايب وشير لأي حد محتاج يسمعه. لو حابين تعملوا معايا سيشن اونلاين هسيب لكم ارقام الواتساب اللي تقدروا تبعتوا عليها عشان تحجزوا السيشن. اشوفكم الفيديو اللي جاي.